تخاف عبادته ولا ولدا وأنه كان يقول كثيرا الله شططا وأنه فلما أنه تقول يرسل الله خيرا وأنه كان يدعو إليه يسيره إلا للذي ذلك رحمة وأنه ظن كما قلت أن يبعث الله على وأنا لمسنا السماء فوجدناها والأنهار شهيدا وشهرا وأنا كنا نقعد منها مقاعد نستمع ومن يستمع الآن يجب له شهاب نصرا وأنا لا ندري الشر وريد بما ربنا أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا من الصالحون ومنا دون ذلك كنا ضرائب بالله وأنا ظننا أن نعبد الله بذلك معجزة هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا بإبراهيم وإن ربي إبراهيم حسنا ولا ضعفا وأنا من المسلمين من القاسمين ومن السلمون يجعلنا رشدا ثم أما القاسمون فقالوا جعلنا عطلا وأن استقاموا عليكم فلنسكناهم ما عليك ونسكنهم به ومن يعلن عن الجنة إلا سلوكنا دارا وسعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله فجعلوا يقولون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا وإني لا أملك الله رشدا قل إني لا يجرني من الله أحد ولم أجد لعلمه العداوة والعداوة من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإنما له لا يجعل خالدا فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أمر عنه فهو عبدا وقل إن أبني قريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا سبحان الله. إلا من يتطوع بالرسول أن صدوق من يده ومن خلفه فضل يعلم أن طلب له إسعاد ربه وأحاط بما يريد ما أحصى من شيء عددا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قل إلا قليلا نصفه أو قل قليلا أو يعرف التلفظ أو تلقينا إلا سمعنا لتقول أو سمعنا إن نافية الليل فيها ست أعواب وقيلا إن لك في النهار سبعا علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الذي يبدأون بفضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير وتعلموا فإن الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله فإن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المستغفرون بأمر ربك وكبرني على ذلك وكبر ورجز فاحذر ولا تنظر تستغفر ويغفر برحمتك المعين فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير وجعلني ذنبا خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ويجمع أبياتنا وكان لآياتنا عنيدا استعرضه سعدا إنه قدر وقدر وقدر كيف قدر ثم قدر كيف قدر ثم نزل ثم عاد صلى فلما دون استقبل هذا إلا سحر وقرن هذا إلا قول بسرطة في الإسلام قال الله أرضاك ما سقل لا تبقيها وقدر عبد عليها ساعة عشر وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا يستيقظون الذين أوتوا الكتاب ويزدادون الذين آمنوا يؤمنون ولا يرضى بالذين أوتوا الكتاب ويؤمنون بالذين يقولون إنما لكم الكافرون هذا على الله هذا وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي
إلا ذكرى للبشر فكلا والقمر والليل إذ أدبر والسبع لا أصفر إن هذا في الكبر نذير للبشر ما جاء من قد وإذا كل نفس بما كسبت رهينة إلا معاونين في جنات يتساءلون الدنيا سلككم في سقر وقالوا لم نكن مقرين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نكون مع الخائنين سبحان الله. يكذب بيوم حتى أتاهم فما تنفعهم شفاعة الشافعين وما الملكان كالمؤمنين كأنهم خير مستنكر وكذب بالأسماء من يريد كل امرئ منهم أن يتعصى أرضا مرسلا فكلا بما يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكرها وما يذكرون إلا أن يشاء الله وما أحد التقوى وأنتم المغفرة بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بيوم الله أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه ولا قادرين على أن نسبح له بل وسعى يسر أعماله يسأل أجل يوم القيامة قبل ينطلق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر فكلا لا تنظر إلى ربك يومئذ المستقر ونبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه مستقر وقام عليها لا يحدث به لسانه إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا تحبون العاجلة وتذرون الآخرة ويوم يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ومن يومئذ ناصرة ثم أن يفعل بها ناظرة كلا إذا قال والطلاق لقيل من أراق وظن أنه الدراع والفتنساب الصعب إلى ربك يومئذ المساق سبحان الله. ولكن كذب وتولى سبحان الله. ثم ذهب إلى أهله يتمطى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني ثم كان علقة فخلق فسوى وجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى عليهم الصالحين من تحلموا شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه وجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يخبرونها فيما يخرجون إليها ويغفر عن كافور مستقيما ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف بلا يمنع الإنسان قمريرا وقال الله سبحانه وتعالى إنا لنصره ونصرنا وجزاؤهم بما صبروا جنة عليما والمسلمين فيها النار لا يرون فيها وسعونا سبحانه وبنانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بأنية من فضة وأكواب كانت قواريرا وغير من فتنة قدروها وقدرنا يسقون فيها كأسا كان مثالها زنجبيلا عينا فيها تسعى الله سبيلا ويطوف عليهم بلدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم منصورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضراء واستبرق كأنه أساور من فضة وسقاهم وطهورا إن هذا كان لكم نساء وتصنعكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليكم القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم عاجبا وكفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبح ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشربنا فهم لا شيء إلا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يذكر من يشاء من أمره الظالمين أعد لهم عذابا أليما بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا
الفاتحة الصلاة والله صلاة والسلام على إنما توعدون لواقع فإذا أنفروا من سطح السماء وخرجت من الجبال ونصبت الأرض وعقدت أيديها والأرجل ونفخوا الرأس على المنفذ إلى من المقرنين ألم نحرق الوريد ثم نتبعهم الآخرين وكذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين قال إنا نؤمن فقدرنا فنعم القادرون ويل ألم نجعل الأرض بعدا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فرادا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل رجاء ثلاث شعاب لا يريهم ولا يريهم اللهب عاقر من شجر كالقصر كأنه جمال صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم يعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم الأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون وجنود وحرير وما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين يومئذ للمكذبين فكلوا ما تمتعوا قليلا وإنكم تكذبون يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين سبحان الله.